إيه؟ يلا نبدا. بسم الله. يقول الشاعر: إن طعتني لا عاد تشراه على الناس، من جاك راح باه ومن راح خلاه، لا تجرح الغالي ولا تقطع الياس، واضحك ولو بالقلب ستين علة، واضحك ولو بالقلب ستين علة. الله لا تنقل الهرجة ولا تصير بلاس، حتى ولو تملك عليها الأدلة، واحذر تصير إنسان ضايق وحساس، وتبالش العالم على كل زلة، وتبالش العالم على كل زلة. اصبر على دنياك بالعزم والباس، حتى لو انك عايش فوق ملا، وان صرت طيب خل طيبك له قياس، الطيب في بعض مواقف مذلة، الطيب في بعض المواقف مذلة، إن صرت طيب خل طيبك له قياس، الطيب في بعض المواقف مذلة، وإن جاك محتاج من الوقت محتاس، افزع معاه وحجة جك الطلق في الله، افزع معاه وحجة جك الطلق في الله، خلك بدرب الحق نورا ونبراس، حتى لو ان اللي مشوا فيه قلة، أما يقولون العرب حي ذا الراس، ولا يقولون العرب من كل الله، ولا يقولون العرب من كل الله. سلامتكم. الله وجهك.